يا مواليد؟ وين بيتكم؟ بالحسين. شنو شغلك؟ كاسب، يعني قاعد. الكاسب نعرف يطلع ها يشتغل مرة مرتين. ايه. انت ماكو؟ لا، اشتغل بس. متزوج؟ هاي طامة كبيرة، قاعد ايجار؟ اي والله. لا والله، ايش قد ايجارك؟ 250. زين، ونت وسحب؟ هو شيء اكيد يعني. هاي صار بالبداية. رسمية بعد. إيه. زين، واذا انت بالاسبوع كم يوم تشتغل؟ بالاسبوع 4 ايام، 5 ايام عمال. بس اريد، انت شنو امنيتك؟ انت اليوم جاي تقول اشتغل عماله، البيت تحتاج له مصاريف، شلون مدبر حالك؟ والله على الله، قوة هيك والله، يوم يوم اشتغل، يومين ما اشتغل. واليوم اللي ما تشتغل مصروف البيت شلون؟ والله هيك، لا من اعطينا وانا بدون لا ملابس لا زيانه. ما تقدر شلون اي والله تزين، شلون العظيم. تشتغل؟ اي والله العظيم، الشكوى لله. زين، هاي الشتاء جاكم هدوم يرادلهم؟ اخذ لهم هيك من العالم يطوف، والله العظيم شكوى لله. كم اخ عندك؟ انت اربعه. ذولي ابد ما يقولوا لك ايش محتاج؟ اي. زعل من الزعلان بيهم؟ هم الزعلان، انا دائما بحياتي قراري دائما مسامح، اللي يأذينا سامح. هم اذوك وانت سامحتهم؟ إيه. صار لك زعلان وياهم؟ انا ما زعلان، بس هم محتاجين. ما يسألون إيه، عليك. ما يصير. الغريب يجيب لك مسواك. الغريب دائما. واخوك ما يجيب؟ ما يجي. ها؟ اي والله العظيم. جاي تحكي لك. اي والله الغريب يجيب، بس اخوه ما يجي، ما يحن، لا يسأل، لا يجيني يقول ايش فيك ما فيك. وانت قريب عليهم. انا قريب عليه، شكوى الله والله، هاي قدام الناس. والدتك والدك؟ كبار بالعمر، ما بيجون شيء. ابد اخوتك ما وصلوا لك؟ ايه. هاي صارت كم سنة؟ والله صار لنا بال10 سنوات، 9 سنوات. 10 سنوات ما شاف اخوك؟ لا، هم مبتعدين مني، انا اشوفهم، احبهم. ايه. بس هم ما يحبون. ما يجوك؟ ما يجون. شنو هاي؟ ليش شي غير احكي صراحة. إيه. هذا فقير، ما عنده، ما يصيرون. زين، الفقير غير هو اخوكم. ما ادري شنو السبب، ما اعرف، ناس مختلفه. يعني اذا وقعت بشده من يوقف لك؟ الله رب العالمين. شنو هاي؟ اي والله. عمام، خوال، اخوان؟ اما هم قام ما يشيلون، والله العظيم شكاية. شو توجه رسالة لاخوتك؟ والله انا قام الله يسامحكم.